عم تصير عنا بالمدينة؟ عندي شغل. انت مو بتركيا؟ لا، أنا كنت بتركيا، كنت عم صور هنيك فيلم. وانا عم اقول بهالبس وين هالمنطقة هاي؟ ايه. عن جد؟ ايه والله عند فاتحة بس؟ ايه. بدك تسلم يعني؟ لا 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 لا. بدك تسلم؟ لا لا، اولاد منطقتي ورفقاتي كلهم بيعرفوكي. لا لا، ما لازم اطلع عن جد. قديش كيفك؟ قديش عمرك؟ من وين انت؟ انا شامي. Okay. سوري. شامي سوري. Okay okay. شو عم تسوي؟ ولا شي، عم live. طيب بقدر اوصلك اذا بدك. ايه هلا. شو عم تسوي بالشارع لحالك بالليل؟ ولا شي، وانت؟ هلا كنت عم بتدرب. انا هون ساكن، كنت رايح البيت. بس عايش لحالك؟